السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد البنات، نتمنى ان الاعجاب ديالكم. المهم اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد البسبوسه بالحامض تجي رائعه بزاف بزاف. المهم هانتوما معايا في المقادير وطريقه التحضير، نتمنى نال الاعجاب ديالكم. المهم عندي هنايا 3 البيضات، 2 خمارات، فانيا وحده، طانون ديال الفاني، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الحامض، عندي هنايا سميده رقيقه ديال الحلوى، عندي دقيق ديال الفورص. المهم هانتوما معايا غادي ندير 3 البيضات هما الاولين، وغادي نزيد معاهم قبيصه ديال الملحه، غادي ندير فانيلا. اللي بغا يدير القشور ديال الحامض يديرهم، غادي ندير قبيصه ديال الملحه وغادي نخلط مزيان. غادي نزيد عليهم كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت ما عامرش، خلطو مزيان. دابا غادي ندير ياغورت، هاد الطانون ديال الفاني، المهم هذا غادي نغسلو هو باش غادي نعبر السميده وغادي نعبر بها الدقيق، وغادي نزيد نص كاس ديال الحامض، غادي نعبر دابا السميده. غادي ندير كاس ونص ديال السميده نعبروها بهذا ديال دانون، غادي نزيد النص حيت غادي تهز ليا كاس ونص ديال السميده وكاس ديال دقيق الفورص. المهم نخلط، حيت كاينه السميده اللي كتشرب وكاينه السميده اللي ما كتشربش. غادي ندير دابا كاس ديال الدقيق، حاول ما نعمروهش مزيان حتى نشوفوا الا خاصنا عاد غادي نزيدو. دابا غادي نزيد خمارات حمرين، 2، صافي غادي نخلط. تتجيب المذاق ديال الحامض تتكون رائعه بزاف، تجي زوينه اللي تعجبها الحامض. صافي البنات ما غاديش نزيد ليها مازال والو، صافي غادي نوجد المول ديالي ونتلاقاو. هنا البنات وجدت المول، درت ليه شويه ديال الزيت وشويه ديال الدقيق. صافي غادي نخوي الخليط ديالي، هانتوما كما تلاحظوا راه خفيف. غادي ندخلها للفران نتلاقاو باش نصايبوا السيرو باش غادي نسقيوها. دابا البنات ملي درت البسبوسه ديالي باش طيب، عندي هنايا كاس ونص ديال الماء في هذا الكاسرون، غادي نزيد عليه 3 المعالق كبار ديال سنيده،
وغادي ندير فيه نص حامضه. نتوما كما تلاحظوا غادي ندير فيه نص حامضه، اللي بغى يعصرها يعصرها. المهم انا درت نص حامضه هكاك، نديرو فوق البوطه حتى يولي ليا السيرو. وملي باش نخليه يبرد، ملي تخرج ليا البسبوسه من الفران باقا سخونه باش ندير ليها السيرو يكون بارد. صافي البنات، ها هو درتو فوق البوطه. غادي نحركو مره غادي نبدا نحركو باش تطلق ليا هاد الحامضه مزيان ونطلقها. ها هي البنات البسبوسه ديالي ملي خرجتها من الفران. المهم غادي نحاول نسقيها، باقا سخونه، ضروري نسقيوها مزيان. هاد السيرو ديالنا، السيرو راه بارد حيت وجدته من قبل، ضروري واحد فيهم يكون بارد. ريحتها زوينه بريحه الحامض. صافي غادي نسقيها مزيان وغادي نزوقها. عندي شويه الكركاع طحنتو، المهم نزينها بداك الشيء اللي عندي وصافي. المهم اللي ما بغاش يزينها بلا ما يزينها، راه المذاق ديالها تيجي زوين. حيدتها من المول واخا باقا سخونه. المهم هانتوما عندي شويه ديال الكركاع كما قلت لكم، هرمشت غير واحد شويه، غادي نديرو ليها من الفوق كتزيين فقط. اللي ما بغاش يدير حتى حاجه بلا ما يديرو. شويه الكركاع اللي عندي داكشي علاش اللي عندها كاوكاو ديرو اولا اي حاجه. المهم البنات راه جات البسبوسه ديالي على هذا الشكل. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، المذاق ديالها تيجي زوين. المهم غادي نوريكم باش تشوفوا الطريف منها واخا باقا سخونه. نخليوها حتى تبرد. غادي نحاول نوريكم واحد الطريف منها باقا سخونه. ها هي البنات جات رائعه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، غير جربوها البنات في الحامض راه تتجي اكثر من رائع. وريحتها تبارك الله عاطيه. هذا تعجبني البسبوسه بالحامض. المهم هذه هي البسبوسه ديالنا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم البنات، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.